Kenapa? Ada magaru mana tinggi kok sini. Allah. Allah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خبجمتو تخينيا نجين ربي قد أسر هجراتو عيد مبارك جتة كسموتا أجايبات أسي قبائي سن نجاجرة إساني رادا جين قبائي ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك جيراني مي خبجمتو تهاوسا خينيا كانان. ما شاء الله الله أكبر عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم من العائدين ورا وقا قوتو دي ورب سناتاسسو ورا برنا كبر هدو كبر هجري رب سناتاسسو جن عيد برنا ما شاء الله نما قمتشيسا كانت على قرتيتني كلفو قمتشو قد إن شاء الله ويكبنا رب ورا هدونا نونو هتاسسو جن. أيه غلطة جزاكم الله خيرا أستاذ تنو أنسى. أي أولا أمة الإسلام أمرانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى إذا وقاكم تقوفي دبا فوري في أفرتمي جهة نونجه ولمانو بقى جين سنين جنة إيدي أرى ما شاء الله باية تكون تولجرا بكم جرتني تنجين ربي قدك سجرا عيد مبارك كل عام وأنتم بألف خير. أي إن شاء الله أستاذ التاسع أستاذ أزهر. jalqaba irratti dura dursoon kabajamtoota daawwattoota keenyaa hundi keessan warri viidiyoo kana argaa jirtan namni maqaa muslimummaa isin dhaate hundi keessanuu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh isin jecha Eid Mubarak taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal jecha egaa iida kana wanni adda taasisu akka kiyyatti hiriyoota akkana babbareedan kana ummata gaggaarii ummata babbareedaa kana waliin dabarsuun guyyaa kiyya isaan kana faana ta'ee gammachuun tokkoffaa rabbiin guyyaa kana nu gahuun gammachuu olaanaadha. Inni lammataa immoo hiriyoota akkanaa kana faana guyyaa kana dabarsuun anaaf waan addaati jedhee lakkaa'aa kanaaf hundi keessan iida gaarii malkaam ba'aal isiniin jedhu. Jiddubaanoo soo fixanii bakka meeqa waan nyaattaa ga'ee daagaltu. Allahu akbar abboola kaayyuun fixu. Yoo mana kana baanu kana baanu haga magaruu mana kiyya qofan seenin. Allahu akbar. Ayya inshallah. Kattaan ustaaz. هاي سنة جرم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جل كبرتي وروني مسلمة هندي كيسانو بقى عيد الفطر برا كم تقف دبا فوري فبرتمي جافا هجرة بقى ربنا جاني سنين جاي عيد مبارك كل عام وأنتم بألف ألف ألف خير سنين جنة ورا هجا ددبي هجا هدو ددب وربنا سنهاتا سنين جدا بارك الله فيكم الدون هريت أرقم نكون إن شاء الله أكما من زيارة أبو أسيد وكان أستاذ شمس الدين بانتين قرأ منا زيارة سنجلي أبو المحاسن. الله أكبر. أيه عيد مبارك سنين جنة ما شاء الله. أيه إن شاء الله ما جد مرة صون فينه أستاذ واسين قافدو. أيه تكبرتني إدارة تجل كبامي كتر. تكبيرة إحرام مالي تربة ترتي. أيه أستاذ تكبرت لما فتح إحرام مالي ميقا ترتي. الله أكبر أفور ترتي. الله أكبر. ميقا ترتي ميقا ترتي شان ما بفور جدو. أيه أستاذ أزر يا رجل كابيدا ولين دفنه سنة سرات تنجرة. Abboo tokko inni cinaan salaate malee anaami mudawwara. كاميرا ولي ربو. أيه كاميرا ولي ربو. أمو أبا ماسين قد ندوبة تراني قروة إمامني الله أكبر تكبيرتا لما فات إذا تطر قرج الباقة ترى جرا. وين سندوقون قرا. أكتر سا كاميرا يوكا قلبي